المتساهم الآخر اسمه محمد فراس بن غلام فريد وموضوعه جرح الأمة، غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وهو الذي قال: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسحر والحمى. أما بعد، إخوتي، في يوم كهذا، يوم نسميه يوم الحرية، حيث ترتفع راياتنا عالية في سماء الوطن، وحيث تفيض القلوب فرحا وفخرا بما نملك من نعمة الأمن والأمان، نقف لنحتفل ونشكر الله على هذه النعمة العظيمة. لكن ما في عمق القلب جرح لا يندمل، دمعة لا تجف، وأنه لا تسكن. إنه جرح غزة الجريحة، غزة الصابرة، غزة التي تحولت بدمائها وألامها إلى ضمير حج لهذه الأمة. غزة ليست مجرد اسم على الخريطة، بل هي صفحة من صفحات البطولة والكرامة كتبتها دماء الشهداء وأنات الجرحى ودموع الأمهات السكالى. إخوتي، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، آية عظيمة تزرع في القلوب نور الأمل وتقول لنا: أنتم الأعلى، ليس بعددكم ولا عتادكم، بل بإيمانكم الذي لا يقهر. غزة اليوم تواجه عدوانا لا يعرف الرحمة، تواجه حصارا خانقا منذ سنوات طويلة، لكن ما زالت تصرخ الله أكبر، وما زال رجالها ونساؤها يقفون شامخين لا ينحنون إلا لله. غزة ليست قضية شعب محاصر فحسب، بل هي ميزان نازن به زمائرنا، هي سؤال دائم: أين أنتم وماذا فعلتم؟ يا أهل غزة، يا من تجعلوننا نخجل من ضعفنا وتعلموننا أن الحرية لا تعطى بل تنتزع، وأن الحق لا ينال إلا بالتضحية والثبات. في يوم حريتنا فلنجعل احتفالنا مختلفا بسجدة في جوف الليل لأهل غزة، بكلمة حق نقولها دفاعا عنهم، بدعاء نرفعه صادقا لله، بدعم مهما كان صغيرا لكنه عند الله كبير، وبأن نغرس حبهم في قلوب أبنائنا حتى يعرفوا أن غزة ليست مجرد خبر في نشرة، بل هي قضية الأمة حتى يرث الله الأرض ومن عليها. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، لنثق في وعد الله، لنثق أن النصر قريب، وأن الليل مهما طال فإن الفجر آت لا محالة. يا غزة، أنت الجرح الذي لا يندمل، وأنت العزة التي لا تسقط، وأنت الأمل الذي لا يموت. في يوم حريتنا نقف احتراما لكم، ننحني أمام تضحياتكم ونقول: أنتم لستم وحدكم، فدماؤكم دماؤنا وجرحكم جرحنا، والله معكم. يا الله الله اللهم اجعل لنا نصيبا من شرف نصرتهم، إنك ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم ورحمة الله.